المشكل ديال الشخير كيكون عند الناس اللي عندهم السمنه المفرطه او الناس اللي كيكون عندهم خلل اما في الماكسيلير ولا في المشكل ديال الجيوب الانفيه ولا المشكل ديال الجلود. كيكون عندهم الشخير اللي كيأثر عليهم وكيدير سكون ابل لابني دو سومي. اللي غادي نطرقوا ليه اليوم هو المشاكل ديال لابني دو سومي او توقف التنفس اثناء النوم عند الناس اللي عندهم مشاكل القلب والشرايين والتاثير ديالها. الناس اللي كيكون عندهم السمنه كيكون عندهم هذا المشكل ديال الشخير والمشكل ديال انهم كيتوقفوا في التنفس اثناء النوم. ملي كيتوقفوا في التنفس اثناء النوم كيوقع مشاكل في القلب، انها كتطلع الطونسيون، كيطلعوا الدقات ديال القلب وكيقدر يسبب في جلطات ديال الدماغيه، كيقدر يسبب في اضطرابات ديال الدقات ديال القلب وفي القصور ديال العضله ديال القلب. ما كنقولوش بانه الشخير اوتوماتيكمون راه كاين مشكل ديال توقف التنفس اثناء النوم، ولكن الناس اللي عندهم الشخير وعندهم الوزن خصهم ضروري يديروا ليكسبلوراسيون اللي كنسميوها لا بوليسومنوغرافي، اللي هي اون اكسبلوراسيون اللي كنقدروا بها باش نعرفوا عدد ديال التوقفات ديال التنفس في النعاس، بها باش كنحددوا الخطوره ديال هذاك التوقف التنفس اثناء النوم. اللي كيكون عندهم مشكل كثير ومثلا كيكون فوق من 30 في الساعه، هذاك الوقيته خصهم ضروري يديروا سكون ابل لا سيباب، هي واحد الجهاز اللي كيمكنهم التنفس في النوم ديالو باش ما كيبقاش يتاثر بهذاك النقص في التنفس اثناء النوم.